الحماق الحماق بصح. قال لك اسيدي ارى لي فيلا فيها 400 متر ونعطيك appartement فيها 50 متر. يعني السرياليه، يعني الكوميديا السوداء في ابهى حلتها، يعني الطنز العكري. يعني اجي عندك الملكيه، شحال عندك؟ 400 متر، اراها لينا نعطيك appartement 50 متر. الحماق. دار فيها 400 متر تضيع على والو. ولا تستافدوا تاخذوا ال appartement ديالكم، عندكم الملك. عندها المرأة. عندها الملك، عندها ال appartement ديالها. هي. صافي تمشي تسكن في ديك ال appartement اللي شاريه. باش تبقى بلا والو. ايوا شنو هي عندها؟ هي خارج ليها الملك. دار فيها 400 متر تضيع على والو. ولكن هي خارج ليها الملك. صافي. سؤال المسؤولين، بغيتو الملكيه، اجي ودوك الفيلات اللي كاين في كازابلانكا اللي خلاهم المستعمر اللي كان مستعمرنا دار شي فيلات في كازا، عندهم الملكيه اللي حاليا كيسكنوا فيهم مسؤولين كبار، كبار ولا صغار، fuck damn it، ما كيهمونيش. اللي كيهمني هو دوك الفيلات فيهم 3000 و 4000 متر وسط كازا، ال centre ديال كازا. واش عندهم الملكيه؟ طبيعه الحال لا، لحقاش خلاهم مستعمر اصلا هو ما عندوش ملكيه واستوليتوا عليهم نتوما كمسؤولين. فاسدين طبعا. واش عندكم الملكيه؟ وراه ما يمكنش تجي عند واحد تقول لي واش عندك الملكيه، ما عندكش الملكيه. راه ليا. هو ساكن في 400 متر وتعطيه appartement في حزق اللاروب حبس 50 متر. دار فيها 400 متر تضيع على والو. ولا تستافدوا تاخذوا ال appartement ديالكم، عندكم الملك. هو كانت عنده الجرده وحدها غابه واكسجين، واخا ما تكونش عنده كاع الملكيه خاصك تقدرو وتشري من عنده الارض، ما تعطيش appartement فيها 50 متر. هذا هو الواقع. دار فيها 400 متر تضيع على والو. ولا تستافدوا تاخذوا ال appartement ديالكم، عندكم الملك. عندها المرأة. عندها الملك، عندها ال appartement ديالها. هي. صافي تمشي تسكن في ديك ال appartement اللي شاريه. باش تبقى بلا والو. ايوا شنو هي عندها؟ هي خارج ليها الملك. دار فيها 400 متر تضيع على والو. ولكن هي خارج ليها الملك. صافي. ورساله الاخنوش، رساله الاخنوش، رئيس الحكومه اللي ما غيبقاش رئيس الحكومه من هنا لواحد 8 شهور. عندك تزيد في البوطه اخنوش، باش الناس اللي بغاو يصوتوا يقولوا راه ما زادش في البوطه، mais انت راه ما غاتكون مره اخرى. اجي يا اخنوش، ياك ملياردير انت، وصيفط لنا شي مليون ديال السنتيم باش انا كنجقر في باب مراكش، بغيت مليون ديال الدولار اللي هي مليار سنتيم، سلفها ليا حتى نديرو نردها لك كيما حنا سلفناك الغاز والبترول داكشي ديالنا اللي كتبيعو لينا، وكما كتبيع لينا الاكسجين، الاكسجين ديال الله كتجمعو انت في قراعي وتبيعو لينا عالم. ورساله القرابه، واحد السيده بن صالح كتبيع الماء فينا هي غبرات، توحشناها بن صالح، بغينا نشوفوك باني لينا، لا توحشناك بالله. هذا ما كان معكم الشاذلي، peace and love، ما تنساش like اشتراك، تهلاو.